يا طراب لها الخافق وتشفق عيوني، لهاك الفياض الخضر مع جارها دلبيد. الصيد وانسه فيه قمة شجوني، مع خوة اللي عندنا شوفهم عيد. يا طراب لها الخافق وتشفق عيوني. السلام عليكم، يعطيكم العافية يا شباب وحياكم الله. رايح ان شاء الله شركة مايلز تريب علشان احجز رحله قنص كاملة باذن الله عز وجل الى رومانيا حق الوز والبط، ومعاي group صعب بالرمي. ان شاء الله تتسهل الامور ونتوفق ان شاء الله بهالرحله، وان شاء الله يعجبكم الفيديو باذن الله عز وجل. طبعا مكان الشركة بالكويت، بحولي بشارع بن خلدون، مجمع الزاوية سنتر، اظن الدور الثاني او الثالث شيء كذي. الحين راح اصور لكم اياها. ما بي تجارة يا ملا وارحموني، تجارتي ديني وحفظت تقالي. هذا مجمع زاوية سنتر. طبعا ضروري يا جماعة يكون عندك رخصه السلاح الكويتية وجوازك علشان يحجزون لك. هذه هي الدور الثالث، طلعت الشركة. نشوف السلام عليكم. السلام يا هلا محمد. العافية. هلا هلا. عبد الرزاق الصالح مدير الشركة. هلا محمد. هلا الحبيب. شلونك؟ شو اخباركم؟ عبد الله الصالح صديق الطفولة. توني قاعد من النوم. يعطيك العافية. طبعا هني مكتب الحجوزات، الريال مدير الحجوزات، الله يعطيك العافية. الله يعافيك يا محمد. السوالف هذه كلها المشاكل اللي هو يسويها. يعني الريال مو بس يحجز لك، لا الريال يقول لك الديرة اللي هو رايح لها شنو فيها وشنو على قولتهم الموسم. 14 13 الشباب قاعد يضبطون الحجز ويتفقون على السفرة. يوم الخميس هذا ال group يصادف اي يوم؟ 14. هذا الحجز خلصت منه، وان شاء الله تاريخ 15/12 سفرتنا لمدة 5 أيام، 3 أيام منهم رمي فعلي، عسى الله يوفقنا يا رب. السلام عليكم، يعطيكم العافية. بلشت سفرتنا، سفرة مقناص الوز باذن الله عز وجل في رومانيا. اي راح اصوركم ان شاء الله. رومانيا ان شاء الله باذن الله عز وجل، عسى الله يسهل لنا امورنا ونتوفق باذن الله عز وجل. ويا جماعة ما اوصيكم بالدعم، ابي الكل يسوي ال like حق الفيديو ويسوي subscribe حق القناة. شدوا حيلكم وياي على اساس نستمر. حاضر، جوازي كاهو عندي. وهذول الشباب الله يعطيهم العافية وعسى الله يوفقنا بهالرحله يا رب. شوازن الشباب اللي بخاطره ياخذ شوزنه ماخذه وياه. وهذه اول محطة مطار الدوحة، ترانزيت تقريبا ساعة ونص او ساعتين. صلينا الفجر والحين ان شاء الله متجهين الى الطيارة والى رومانيا باذن الله. بوخارست راح نقعد اول يوم في بوخارست، ثاني يوم على طول راح نكون بالمنطقة اللي فيها القنص ان شاء الله باذن الله. متوجهين الى رومانيا مع الشباب الشقرديه. الكل تبارك الرحمن. ذباحه تبارك الرحمن. بعدين اعرفكم على الشباب واحد واحد ان شاء الله. اعرفكم على الشباب: فهد المزين، علي حمادة، فهد الحسيني، فيصل بورسلي، حمد المزين، عبد الرزاق الصالح. هني عندنا اسامة الحربان ومحمد ليوب، ومحدثكم احمد مندي. عسى الله يوفقنا بهالسفره يا الربع ونستانس باذن الله عز وجل. ذباحه، انا اقول ذباحه. الله يحفظكم. شو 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 شو. يا الربع صبحكم الله بالخير. هلا عفوي. هلا بالشباب. فيصل بورسلي، فيصل بورسلي، بس بس فيصل بورسلي، فيصل يلا قوم. هذه شوازن الشباب على طول اول شيء نزلوهم. وصلنا مطار بوخارست، الحين ان شاء الله الى الفندق. اول محطة راح تكون اليوم في بوخارست راحة، باكر ان شاء الله ننتقل الى منطقة المقناص. هذول الشباب الحمد لله على سلامتنا. صبحكم الله بالخير، وان شاء الله رايحين ارض المقناص. وهذه سيارات الشركة، احنا لان تبارك الرحمن وايد عددنا، فجايب لنا هم السيارة هذه العودة الباص عشان تشيلنا وتشيل اغراضنا. عسى الله يسهل الامور يا رب. تقريبا الطريق ساعتين. وصلنا محل بريتا ناخذ باقي الشوازن. هلا هلا هلا، هذا محل بريتا، ناخذ باقي الشوازن ان شاء الله ونتوكل على الله. الى شو اسم المنطقة؟ بوزاو ما اسمها؟ بوداو. بوزو. طبعا المحل كذا مرة اغطيه واصور لكم اياه بالفيديوهات اللي طافت، مصوره انا. الحين لمحه سريعة. Good morning. سريع سريع كذي. الفيديو مال الغزلان، مال قنص الغزلان، السفرة اللي طافت شهر 5 أظن، أنا صورت المحل هذا كله. اللي يبي يشوف تغطية المحل يروح الفيديو مال الغزلان. هذه الشوازن. لا مو شوازن. ها. لا مو شوازن 408. يدت. اي هذيل الشوازن مالت الشركة. هذه شوازن الشركة. هذه جديدة. كلها بريتات. درزة. Extreme Unico. مو نفس شوازنك؟ لا لا، انا اللي خذيتها. إيه؟ خاصة يا ابو. هذا في شقنا. هذا فيوكي. زين. فيوكي كم؟ طال عمرك هذا 52 واحد. 52 رقم 1. وهذا 42 فيوكي. وهذا هم فيوكي 42 وصفر. حلو. هذا نوبل سبورت. نوبل سبورت 51 كم؟ 1 تحت صفر. ممتاز. وهذا ميراج 52 50 50 2 تحت الصفر. 2 تحت الصفر. وهذا نوبل سبورت 51 1 تحت صفر. ممتاز. هذا فشقنا. خذينا الشوازن، خذينا الفشق، واللي يبي شيء من المحل شراه. والحين راح نتوكل على الله. ما راح نجيب حق احد شيء. وين راح نروح؟ راح نصيد وز. اشرح طال عمرك، اشرح. هذا مدرس بدنية ويبي يشرح كل شيء. اشرح. شوف، اذا الشوزن طول ما هي وياك تكون الرخصة وياك. اذا الشوزن كانت داخل التجوري عادي حطها بجنطتك. على طاري الرخصة يا جماعة، ما يصير ترمي برومانيا الا عندك انت رخصه سلاح. كاهي كاهي. كويتي، سعودي، قطري، ايا كان، دول الخليج كلها لازم يكون عندك رخصه، ويحولونها هم عاد هني على اللغة وخالصه. ما ترمي الا برخصه. شكرا. فهد كاهو. اي واحد فيهم؟ وش فهد؟ الوصايني. الحسيني. استلام الشوازن وتوقيع كل واحد على الشوازن اللي يستلمه. 28. كل واحد يوقع على شوزنه اللي استلمها على الرخصة مالته. ماكو شيء مني، كله بالقانون. خلصنا من شوازننا وفشقنا، والحين وين باذن الله عز وجل؟ ان شاء الله مكان الصيد باذن الله. ايش كثر كم ساعة؟ 2.5 ساعة. 2.5 ان شاء الله. طبعا راح نسكن هناك بالفندق اللي هناك، ومكان الصيد بيننا وبينه ايش كثر؟ 10 دقائق ولا شيء، يعني 10 دقائق، ربع ساعة بالكثير ان شاء الله. بطل عينك، تك سيارتك سلف، توكل على الله، توصل بسرعة مكان الصيد ان شاء الله باذن الله. عسى الله يوفقنا. الربع كل واحد شوزنه وياه. يلا يلا يلا. وطبعا لازم شوزنك وياك اللي باسمك تكون وياك بالسيارة، مو بسيارة ثانية، عشان لا قدر الله تفتيش ولا شيء الا هي موجودة وياك. رايحين بالدرب وهذيل الشباب ما شاء الله الله يحفظكم. اسامة دائما نايم طبعا، فهد الزين، فهد الحسيني، محمد ليوب، ذباح يقول لك ذباح البط، راح فيها الوز، راح فيها. وصلنا الفندق اللي عند مكان المقناص، وباكر باذن الله عز وجل الفير يبلش الرمي. وهذه سيارتنا الاولى وهذه الثانية، والشباب توهم واصلين. على السلامة ابو غازي. الحمد لله على السلامة يا الربع. الله يسلمك. قواهم الله قواهم الله. هذه غرفنا. دزه. هذه غرفتي. كل واحد غرفته بروحه، وعزكم الله حمامها داخلها. اها. يا طيب. هذه غرفة فيصل. طبعا اجوال الوز لا اله الا الله تخرع. الشباب قاعد يختارون مكان الحين اساس باكر ان شاء الله الفير، لان راح نجيب ظلمه، نحط مدتنا، نحط خيالاتنا ونقعد ونجابر. يختارون قاعد يدورون، وكل شوي يدربل على جول، وكل جول يقول الزود عندي. باذن الله عز وجل باكر بعد. شوفوا الوزير هذا بعد جول، وهذه بطة اخضاري كان قاعد تسبح كأنها ما تدري. ما شاء الله. وهذا جول شهرمان بعد. سبحانك يا رب. شوف وصلنا لنهاية اليوم، نتعشى إن شاء الله وننام على أساس باكر إن شاء الله نفير. راح نروح لوين؟ راح نروح حق ناس الوز بإذن الله. بالعافية يا شباب، عافية عافية. السلام عليكم، صباحكم الله بالخير. الحين الساعة 4:15 أو 4:30 تقريبا، درجة الحرارة 4، وإن شاء الله بإذن الله عز وجل رايحين نضبط شغلنا حق الوز بإذن الله. دعواتكم. لبسنا شغلنا، camouflage من فوق لتحت، وتسوس واشياء تدفي، كل شيء تقدر تسويه. الدنيا مطر مطر، لا اله الا الله. هذا يقول لك الجو بالمطر مو زين حق الوز، بس الله يرزقنا. يقول والله دور، يقول والله وين وجهك انت؟ عشان الوز، والله عشان الوز. الشباب متجمعين، قعدة الصباح السريعة هذه، ريوق سريع. صباحكم الله بالخير يا ربع. هلا هلا هلا، زاهبين؟ اكيد زاهبين؟ ترى برد. هلا ابو رزيق، الله يسهل الله يسهل. ها كملنا ولا لا؟ كاملين. وين اسامة الحربان؟ فهد المزين، فهد المزين وينه؟ يلا يلا يا شباب، يلا باذن الله باذن الله، الله يوفقنا. حطينا اغراضنا بالسيارات وشوف المطر، لا اله الا الله، الله يسهل. وصلنا المكان ويا الربع، مو ما اقول برد، اقول ثلج. ايدي ثلجت والدنيا مطر، هوا تارس ومطر، وقاعد نوزع الخيالات الفل وراسه. لا اله الا الله. هاك عصاير. تم توزيع الخيالات. شباب حطوا الليت هناك بالشكل المناسب. هذه كلها خيالات الوز، تقريبا 100 خياله. هني راح تصير قعدتنا ورا القصب هذا، هني اللبده كاهي، ما راح نبين ان شاء الله. داشين اللبده ان شاء الله، نصلي الفجر وندش. تلبدنا. السلام عليكم، عسى الله يوفقنا يا رب. الشباب هني يمي قواهم الله، واحد واحد شباب يبين. هلا هلا برد، الوضع ثلج وايد برد، زحمة. عاشوا والله، عاشوا الشباب. هلا هلا، إيه هذا الشيء الزين ما شاء الله. والله محمود، هلا حمي، هلا ما شاء الله. ها محمد، كفو والله يا الرزق، كفو. ثلجنا يمدنا بعد، بس الحمد لله استانسنا، اللهم لك الحمد. المشكلة ان في مطر وهواء تارس، والاجواء سبحان الله ما قاعد تعطينا مرمى، قاعد تقرب ولكن مو المرمى المرمى. يلا يا الربع، يلا صورة صورة صورة، 1 2 3. لا اله الا الله، والله يا الربع تعبنا بهالمطر، لا اله الا الله. ونزل علينا شوية ثلج بعد، يمدنا الثلج، احنا ثلجنا، بس الحمد لله يا رب استانسنا. صيدنا بالنسبة حق الوضع اللي يصير او اللي صار وايد زين يعتبر. لا اله الا الله، طين ومطر وماي بكل مكان، بس والله وناسه. هذا الريال امس قالها، قال the rain is not good for شنو؟ not good for شنو؟ Not good for hunting. For hunting. والله اشهد انه صدق، تمسخرنا والله يا الربع. بس والله استانسنا الحمد لله. يقول باكر احتمال يكون snow، بس يقول snow better احسن من شو اسمه، احسن من المطر، وان شاء الله خير. طبعا هذا صيد وهذه شغلات بيد الله سبحانه وتعالى، احنا ما نقدر. تقول والله لا ما صدنا زين ولا لا، صيدنا بالنسبة للي عبرنا وايد زين يعتبر، لان الاجواء اللي قاعد تمر فوقنا، ولكن سبحان الله ما يقرب، ما ينزل عدل، يعني ما يعطيك المرمى المرمى. اللهم لك الحمد. هذا مقناصنا اول يوم خلصناه واستانسنا، اللهم لك الحمد. درجه الحرارة 3، يعني الفير كانت ابرد. الحين الساعة 11، فاللهم لك الحمد استانسنا اهم شيء، والحمد لله الله عز وجل راح نكمل البرنامج، راح نستانس. هذا كان حق باكر ان شاء الله. غير هذا كله وز، هذا يا جماعة كله وز. شوف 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 اللي برا فوقنا فوقنا فوقنا، عندك عندك. طبعا الحين الواحد قاعد يفكر ليش ما توقفون وترمون. اولا هذا مو نفس الحمام، مو نفس القطع، مو نفس السوالف هذه كلها. لازم تقعد بلبده، لازم تقعد تجهز خيالاتك، تشغل جهازك من بالظلمه، يعني على اساس لا يشوفك حتى وانت تحط، لانه وايد ذكي الوز، وايد وايد ذكي. اللي قنص وز يعرف معنى كلامي، سبحان الله في ذكاء خيالي غريب غريب سبحان الله. ومن المقناص واللويه الى المزرعة، والمزرعه على البحيرة. صرنا 10 وشنو هني؟ خيمة صباحية ما شاء الله، جايبينها من الكويت إلى رومانيا عشان القعدة والوناسة. شكرا شركة مايلز تريب. سوالف شوي ما شوي. هني بعد قعدة حلوة. هناك يلا يلا طلي طلي time يلا. برد. هلا هلا محمود. متجمعين هني يتدفون. شوف البرد شو يسوي؟ نشوي السنيكر. هلا بالدفة. اي والله برد يا الربع. ما يفيدك غير الدفة مني. قواهم الله قواهم الله. يا الله يا الله. والربع راحوا ما شاء الله يا ابو ذبيحة ويوم. عاشوا الربع عاشوا. مو راضي فلان. صايد فايد. حاضرين. بالعافية بالعافية. على الشبك. ما شاء الله. لا ملايين. يا سلام. ملايين. الله يعطيكم العافية يا شباب، الله يعطيكم العافية. وهذا شنو بعد؟ هذا بعد هذا سمن، والكلام بعد هناك شوف معوج. يا الله بسم الله يا الله. تسلم ايدك يا ابو قيس. تسلم ايدك يا ابو خالد. الله يسلمك محمود. انت نايم قاعد بالخيمه ولا سويت شيء، قام جاب لين الشغل احنا هني. ها؟ طيب تيمعوا القطاوه تيمعوا على الريحة يوم. انتهى يومنا اليوم، اللهم لك الحمد استانسنا. جينا كشتنا بهالمزرعه بالخيمه، جزاهم الله خير مضبطينها. ابو قيس قاعد يغسل السيارة كلها طين، الدنيا كلها طين، وللحين مطر من الصبح مطر، بس اللهم لك الحمد اهم شيء الوناسه. يقولون باكر ماكو مطر ولكن في snow. الله يستر. اذا الحين درجه حرارة 3 وبرد برد برد يا جماعة، الله يستر من باكر، الله يستر. السلام عليكم، صباحكم الله بالخير. اليوم احس انه شوية الجو ادفى، بس درجه الحرارة اقل من امس. قاعد ينزل ماي خفيف، ما ادري snow مو snow ما ادري، بس شوي لقيت ثلج مساء بالارض. الله يسهل، يمكن عشان لابس الكبت كله احس بدفى ما ادري. ابو خالد شنو هذا؟ ما ادري شنو قطن هذا؟ قطن ينزل من السماء، يلا. لا اله الا الله. تو يبلش سبحان الله. محمد تو على عمي. اليوم نعرف السنونه قبل لعباتنا تسلج على الجليد. صباحكم الله بالخير. هلا هلا محمود. بالعافية. الله يعافيك. اكل باليمين. توهق. صباحك الله بالخير. الوالد ابو خالد. صباح الخير. ما اقدر اتلفت وايد. ادري والله لابسين الكبت كله كلنا. عاش ابو قيس. يعطيك العافية. الحسيني. صباحك الله بالخير. هلا ابو غازي صباح الخير. ريوق تتريق بالعافية بالعافية بالعافية. هلا ابو عادل. صباحك الله بالخير. هلا هلا هلا. انا مسكر زوري مسكر كل شيء ما اسمع. عشان شي قاعد ارفع صوتي. يا الربع برد والله شوفه. حسيت اني عنز. توكلنا على الله، معلش الشكل تخرع شوي. توكلنا على الله وتونا نازلين بر، وباذن الله عز وجل مغيرين مكاننا مال امس، المكان نفسه اللي امس شفناه عقب ما قنصنا، اللي شفت فيه ملايين من الوز تبارك الرحمن، هذا ان شاء الله اليوم بنقنصه باذن الله عز وجل. يا جماعة شوفوا الارض شلون كلها ثلج، شوف الارض كلها ثلج. درجة الحرارة 2. وصلنا المكان، وهني بإذن الله عز وجل راح نحط الخيالات، وهذه لبدتنا هني ورا ما تبين. عبد الرزاق يختار مكان حق نحط الخيالات. وهذا حمد يقول لا تمشي وايد علشان لا تطبع ريلك وهم لا تستبرد. وهذا علي حمادة. تركيب الخيالات، تجهيز الوز على قولتهم بس لو تشوفها كأنها صفية. اليوم شوي الجو احسن، لكن ثلج. شوف الثلج هذا كله ثلج، الابيض هذا النقط كلها ثلج. يلا ندش اللبده ان شاء الله، عسى الله يوفقنا. هذا اللبده، بسم الله. ها فيصل. نعم. عبد الرزاق. نعم. شوف هاي الخيالات، منظر الشمس قدامنا عجيب، سبحانك يا رب. كفو كفو كفو. الله يعطيك العافية، قواك الله. هذه راحت بعيد، كانت كثيرة. هذا وضعنا الشباب هني، الشباب يا هلا. في بعد كم واحد من الشباب بس ما يبينون. هلا والله، هلا بالايوب. ما اشوفك والله، ما تشوفني؟ والله ما اشوفك. انا ما اشوف نفسي. هاك عبد الرزاق، مروا علينا كم جول، يمكن صدنا للحين 10. عسى الله يوفقنا بالاجوال الباجي. هذا الصيد. قعدنا اقعد يلا اقعد. قعدنا وفهد واقف. اقعد علي، اقعد. اذا لازم تنزل. بقول لك لازم يزفني، لازم. صدقوا على نفسكم قد ما تقدرون. ان شاء الله بابا. عاش الحسيني، تسلم ايدك، تسلم ايدك. طالع الجول، طالع الجول، طالع الجول. وين لقيتها؟ لحظة، وينك انت؟ ما اشوف. قاعد تصور انت؟ ايه. عيل هاي. وين لقيتها؟ ارنب؟ اي والله. اي صح، قالوا عادي. واش اشوف، ما شاء الله. اذا سالنا عبد الرزاق قول يلا على الجهاز. ما شاء الله، كفو والله. تعال تعال، خليني اصورك صورة، تعال. عندك عندك عندك. كفو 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 كفو. قواك الله. وز ها؟ هذا يصيدونه؟ كفو والله. شنو هني بعد هذا باجي؟ ما شاء الله. وز وذره. وز وذره وارنب. الحمد لله يا رب. الحمد لله يا رب. صيدنا اليوم اللهم لك الحمد، وايد وايد حلو. شنو صدنا يا الربع؟ شنو صدنا؟ كفو والله ابو خالد. ابو علوه. شو الصيد يا يبا؟ فهد عادل. فهد عادل شنو؟ يا شنو؟ ارنب. اي والله ارنب، ارنب والله ارنب. كفو والله عليكم. اللهم لك الحمد. 25 وزه وارنب. ايش صايد يا فهد؟ لونه حلو. ما شاء الله عليك، ما شاء الله. بعد هذا ثاني، ما شاء الله. كفو كفو. هذا البلية. راعي الارانب، راعي الارانب فهد. ارفع اللي عندك ابو خالد. كفو والله ما شاء الله. كم صيدنا حمد؟ 26 و40. ما شاء الله. هاك. عقب ما خلصنا الشباب قاعد يشيلون الخيالات، وهذول كلهم رومانيين يمكن، ونتوكل على الله ان شاء الله. هذه سياراتنا والى فندقنا باذن الله عز وجل، نحط راسنا ننام نرتاح حق باكر. الحمد لله يا رب. شفنا رانب وز 26 وزه، استانسنا يلا لك الحمد. عاش الذباح محمود. طبخة سريعة لأن تعابة، حتى الربع مو كلهم يبون، حيل تعابة صراحة. ناكل لنا لقمة بس بعدين ننام إن شاء الله. هذا اللحم بهرناه، قطع على البصل شوية قلب، طبعا كذا كله لحم، شو اسمه، لحم وز. يا سلام. بس خلاص الحين تسكر الله يسلمك وتعطيه 5 دقائق، 5 دقائق 10 دقائق بالكثير تلقى اللحمة مستوية ان شاء الله. هذه طبخه سريعة لان الشباب تعابه وش اسمه، سريع سريع كذي حمسه، لا سوينا كبسة ولا شيء اليوم، تعابه والله. بسم الله. يا سلام، هلا بالحمسات الزينة. ذوق شوف مستوي ولا لا. اسرع حمسه هذه. هذا دبس الرمان سريع سريع كذي نهاية الطبخة، وأنا مبطت عيني من الدخان بس كافي. السلام عليكم، صبحكم الله بالخير. اليوم الثالث والأخير للقنص، إن شاء الله عسى الله يوفقنا. اليوم الجو أحسن، درجة الحرارة أقل من أمس، ولكن الحمد لله ما في لا هواء لا مطر لا snow، اللهم لك الحمد. وهذا الشيء بإذن الله عز وجل يساعد على الصيد، يساعد على ارتياح الصياد نفسه، فإن شاء الله الله يوفقنا اليوم، عسى الله يسهل. صباح الخير. صباح النور. هلا بجروبي، هلا بفريقي، يا ويلهم اليوم. ها دي جي. هذا لك هذا شنو؟ انصدم ليش؟ انت بكتب. اول تمس، لا امس، اول تمس بالليل. طلع على فيك. هلا بالشباب، صباح الخير عبد الرزاق، يعطيك العافية. هلا هلا، كل واحد قاعد وشوزنه وراه. هلا هلا، هذه سياراتنا الحين نتوكل على الله. سيارات كلها طين. توكلنا على الله يا جماعة. انا بكل لحظة سبحان الله من جينا هني رومانيا، او بل حتى من قبل هني رومانيا، حتى والله بالديره خاصة هني، بس هني زيادة. بكل لحظة بكل مكان، بكل مكان نروح له، بكل دقيقة اتذكر احمد الله يرحمه ويغفر له، احمد الصالح اللي كان ويانا بقنص الوز السنة اللي طافت، وقنص الغزلان شهر 5 اللي طاف. اتمنى الكل يدعي له بالرحمة، جزاكم الله خير. وصلنا وقعدنا باللبده. هلا بالشباب، منو هني؟ منو هني؟ هلا هلا. طل طل خلينا نشوف، ما اشوف ترى بالتليفون. عاشوا عاشوا، عسى الله يوفقنا يا رب. يلا شغل الحين عاد. الشباب عاشوا عاشوا. شوف طاقة الشحم، سبحانك يا رب. الوضع اليوم جدا تعيس سبحان الله، من كثر ما هو تعيس طالع قاعد يقشر ذره. سووا فيني سووا فيني. ماكو عبور اليوم سبحان الله، كلش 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 ما ينذكر كلش. سوي لكم نفيش. اللهم لك الحمد. اليوم ما توفقنا بصيد، ما عبر علينا، مع ان سبحان الله نفس الاماكن اللي امس شفنا فيها ملايين، بس سبحان الله الرزق مقسوم والصيد توافيق، رزق من الله سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد. والحين بنغير وان شاء الله بنروح نصيد pheasant باذن الله عز وجل، وعسى الله يوفقنا. عاد انا من زمان انا ودي اجرب ال pheasant من صيد ومن اكل. وصلنا مكان على اساس نرمي ان شاء الله ال pheasant بالحقل هذا. نمشي كلنا كذي line. وهذا عزكم الله الكلب ويانا شمشم، هو حق صيد السوالف هذه. هذا الحقل. الوضع طبعا باختصار تمشي لين يطيح حيلك ويمكن يطير قدامك يمكن لا. سبحان الله، يقول لك هذا اكل ال pheasant المفضل. بيني وبينكم ما ادري شنو هذا، هل هو كرز، هل هو مو كرز طبعا، ما ادري شنو، كنار والله ما ادري، توت بري والله ما ادري شنو هو. المهم انه يقول لك هذا الاكل المفضل حق ال pheasant. قرص ال pheasant متعب ولكن فيه متعه. يعني احنا مشينا يمكن نص ساعة، مر علينا بس واحد واخطيناه بعد ما حشناه، بس مستانسين. سبحان الله تحس power، يعطيك power ثاني. يعني شوفوا المشي الحين. هذا ابو خالد، عاش ابو خالد، قواك الله. الحمد لله. والله من كثر ما تعبت وعرقت طالعت من النظارة صارت في ضباب، صارت في ضباب. شلون هذا بدليه؟ هذا شوزن. ما يجي هذا الكلام. وهذا الحقل اللي تو قاعد نمشي فيه طحظنا والله واحنا نمشي، بس وناسه والله وناسه. بس ان شاء الله الحين راح نكمل، انا ومحمد راح نكمل ان شاء الله، نصيد باذن الله عز وجل. عاش ابو خالد، كفو والله، سميناك. اشوف هاي امس اليوم صيد في الزنا. ابو خالد هلا حبي، يعطيك العافية. الله يعافيك. تعبنا والله، والله ركبت اكثر من الكلب. شنو هذا؟ هذا ال pheasant الحلو. هلا بال pheasant، هلا هلا. هذا قرناس، هذا قرانيس السمينه. ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا الحمد لله الحمد لله. تسلم يمناك. الله يسلمك. ها ابو خالد، هذه ثالثة نثيه. كفو والله، الحمد لله يا رب، تعبنا ما راح بلاش. اللهم لك الحمد. خوش صيد. شوفوا عاش ابو خالد. هلا حبيبي. عاش. هلا. الحمد لله يا رب. pheasant ديتين وديايه ان شاء الله لك الحمد. ايش صار؟ طبعا نمشي بالحرث هذا، نمشي بالحقل وانت وحظك عاد، اللي يطير قدامك ترمي، اذا طار قدامك طار، ما طار عاد سلم تكفى. يلا لك الحمد. رجعنا الفندق، بدلنا، محمد قاعد ينتف ال pheasant. اشوف الشحم، وين الشحم؟ ما شاء الله. هذا صيد ال group الثاني، group الشباب الثانيين. هذول 6 وزات وفي واحدة ناتفينها. صباحكم الله بالخير. صباح الخير. كل تأخير. اي والله وايد متأخرين اليوم. اليوم اخر يوم، اللي مو اخر يوم، المفروض امس اخر يوم، بس اليوم شوي تمديد شي كأنك ما تدري. راح نقنص بط باذن الله عز وجل. وصلنا مكاننا اللي راح ننزل فيه ان شاء الله. الحين راح ننزل بالطراريد حق البدات مالت البط. يا جماعة سمعوا صوت الوز والبط، ما ادري عيبيه ولا اصوات. لا اله الا الله. ابو خالد، لا تكفى. ابو خالد ليش؟ ابو علوه هلا فيك. من هني بعد الحسيني سب. ها زاهب ان شاء الله. زاهبين ان شاء الله. يلا زاهبين اليوم بط ان شاء الله باذن الله عز وجل، نستانس بالصيد باذن الله. هذول الربع دشوا لبدتهم، يلا بالتوفيق يا الربع، بالتوفيق يا الحسيني، بالتوفيق باذن الله عز وجل. واحنا الحين انا وعلي بنروح لبدتنا ان شاء الله. ها ابو علوه زاهب باذن الله. يا بابا فشك فشك. طبعا بعيد هذيلا ما نرميهم، وهذا بعد بط. كفو اطلع. طاحت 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 طاحت. كفو ابو حمود. هذه واحدة شكلنا فيها وطاحت الحمد لله. ابو علوه شنو صدنا؟ جايين قاعدين حق بط، صدنا وزتين سبحان الله رزق، صدنا وزتين وبطل الحين، اللهم لك الحمد. تبويش. طاحت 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 طاحت. ماتت. بس خلاص خلصنا قفال، توكل على الله. يعطيك العافية ابو علوه. الله يعافيك. قواك الله. استانسنا اللهم لك الحمد، وصدنا خوش صيد. والحين نرجع ان شاء الله كلنا نتجمع على اساس نتوكل على الله نرجع الفندق. الحين بس نلقط في ثنتين طايحين، نلقطهم ونتوكل على الله ان شاء الله. هذه واحدة. هذا الثاني. وهذه واحدة. طبعا اذا طبت البطة شفناها مو ميته نرميها على اساس تموت، ما نخليها تغرق. لان اذا تغرق طبعا ما يجوز ناكلها. فنرميها لين تموت. اذا طبت بالماي وهي حيه. اما هي اذا طبت ميته خلاص سلامات، حلال يعني. هذا ابو علوه يلقط. يلا سلام. اللهم لك الحمد، خلصنا مقناص وردينا فندقنا. وهذا الصيد، هذه اخبارية. تبارك الرحمن. ها؟ ما اسمع. يقولون اسمه بط. بط، اي والله بط. يا الله لك الحمد، استانسنا، اللهم لك الحمد. خلينا نشوف شحم الاخضاريه، خلينا نشوف. لا اله الا الله. طبعا بطها بط الحجي بالفشقه. مو انا. ها؟ مو انا يبا، مو انا، ترى تقعد تسوي لي بلى انت. مالي شغل انا. ان شاء الله نتوكل على الله. انتهت الرحلة على خير الحمد لله يا رب. وهذا الصيد اللي راح نوديه الكويت ان شاء الله مع الثلاجة، عسى الله يسهل. الحين لحظة الوداع. ودع وداع. يلا الحمد لله، هذا ربعي. هذه رحلتنا خلصت على خير، اللهم لك الحمد. استانسنا واستمتعنا بهالرحله وصدنا صيد يكفينا واستانسنا، اللهم لك الحمد بصيدنا. وما قصروا اللي بالشركة صراحة، يبون يخلونك تصيد كثر ما تقدر، ولكن على قولتهم الصيد ارزاق. الحين ابي منكم انتم طلب like حق الفيديو، واللي مو مسوي subscribe حق القناة يسوي subscribe حق القناة علشان اي شيء اول باول على طول يجيلك تنبيه، انت اول الناس اللي تشوفه. وشكرا، ونشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم. وصلنا المطار وانتهت الرحلة على خير، اللهم لك الحمد. وهذا صيدنا ويانا الى الكويت ان شاء الله. وطبعا ما يطلع التصريح من هني، ما يطلع قصدي الصيد من هني الا بتصاريح. عسى الله يسهل.